السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو خاص بالمادة ديال المانجمنت، ليكسبليكاسيون ديال الموديل ديال المانجمنت الخاص بالاس 1 الباشلور ايكونومي بجميع التخصصات ديالو، وحتى ليسونس فوندامونتال ديال ليكونومي ولا لي زيتيديون اللي كيقراو في لو اس تي لي ان سي جي كلهم هاد الكور هذا غادي يفيدهم. دونك في هاد لا سيونس الاولى لا بارتي 1 المهم نحاول نعطيكم دي زيكسبليكاسيون بريف باش تقدروا تفهموا مزيان هاد المانجمنت. دونك اليوم ان شاء الله غنشوفوا المانجمنت، يعني ديفينيسيون ديال المانجمنت، كونسيبت ديفينيسيون ديال الكونسيبت اي فونكسيون، مانجمنت كونسيبت اي فونكسيون. دونك هادشي اللي غنشوفوا اليوم. دونك غنبداو باول حاجه اللي هي لوريجين. كنقولوا لوريجين étymologique du terme management. شنو هو الاصل ديال الكلمه ديال المانجمنت، فين جات؟ بحال درنا في ليكونومي. دونك المانجمنت، هاد لو تيرم ديال المانجمنت هو مشتق من ثلاثه ديال لي تيرم اللي هما اول حاجه ميناجمون، كاين لو تيرم ميناجمون، هذا الترم الاول. كاين الترم الثاني اللي هو ماناجي بالفرنسي، وكاين الترم الثالث هو لونجلي تو مانج. دونك هو مشتق من ثلاثه ديال لي تيرم. دونك ميناجمون سي كوا ميناجمون؟ ميناجمون التعريف ديالها هي avoir la responsabilité de quelque chose dont on n'est pas propriétaire. يعني ان هاد لو تيرم ديال ميناجمون كيعني ان كنقولوا انا كندير الميناجمون ديال هاد الحاجه، يعني انا كنتحمل المسؤوليه ديال واحد الحاجه اللي انا ماشي في الملكيه ديالي. كنقول انا تندير الميناجمون ديال هاد الشركه، يعني انا كنتحمل المسؤوليه ديال الشركه اللي ماشي في الملكيه ديالي. دونك ميناجمون هو تحمل المسؤوليه بواحد الحاجه اللي ماشي في الملكيه ديالنا. مثلا واحد الدار كتحمل المسؤوليه ديال التسيير ديالها، ولكن ديك الدار ماشي في الملكيه ديالها، دونك نسموها ميناجمون. ماناجي هو السينونيم ديال ديريجي، كيعني ديريجي تسير، كتعني جيري، وكتعني اوسي اورغانيزي. هاد لو تيرم ماناجي كيعني هادشي، ديريجي جيري اورغانيزي، كلشي مسي سينونيم ديال ماناجي. نشوفو دابا تو ماناج هو بلونغلي. تو ماناج كيعني نفس الحاجه، عنده بزاف ديال السينونيم. يعني كنقولو ديريجي، ادمينستري يعني اداره تدير، ادمينستري، جيري، كوندوير. كنقولوا ماناجي يعني كتقود، كوندوير مثلا ماناجي اون اونتربريز ولا تو ماناج اون اونتربريز يعني كوندوير يعني كتقود. ميتريزي، غوفيرني، اورغانيزي اكسيتيرا. عندها بزاف ديال سميتو. مثلا سي ابروندر، se terrer d'affaires, s'arranger, trouver des moyens. المهم هادشي كلشي سينونيم ديال المانجمنت. دونك هاد لو تيرم ديال المانجمنت ولا الكونسيبت ديال المانجمنت راه مشتق من هاد لي تيرم هادو. دونك كتلاحظوا واحد الملاحظه، هو توجور ملي كنهضروا على المانجمنت كنلصقوا المانجمنت بلا جيستيون. كنقولوا المانجمنت هو جيري، وجيري عنده علاقه بالجيستيون، يعني كنقولوا جيري لو تيرم الفيرب جيري اللي عنده علاقه بالمانجمنت بالجيستيون سير. دونك جيري ولا جيستيون هو كوندوير، يعني دو موني ا بيان، يعني المعنى ديالها كوندوير هي ديريجي اي غوفيرني، كلهم هادو المعنى ديالها. كوندوير يعني كتقود، ملي كنقولوا كنجيري واحد الشركه يعني انا اللي كنكوندويرها كنقودها. ديريجي كتسيرها، نفس المعنى. غوفيرني يعني كتحكمها، غوفيرنون
le gouvernement. Donc هادو كلهم ce sont des termes اللي هما عندهم علاقة بالمانجمنت. شوفوا دابا définition du concept management. définition ديال concept management شنو كنعنيو بمانجمنت. دونك المهم كاين هنا دي ديفينيسيون. نبدا بالديفينيسيون الاول. لو مانجمنت المهم كما شفتوا ديما المانجمنت كنربطوها بلا جيستيون ديال واحد لورغانيزاسيون. إلار هو الفن، إلار دو ديريجي، إلار دو ديريجي يعني تسير ديريجي ان اورغانيزاسيون. يعني فورسيمون كنقولوا اورغانيزاسيون يعني راه كنعنيو بها انتربريز، شركه ولا مقاوله انتربريز. دونك لو مانجمنت هو الفن ديال التسيير ديال واحد الشركه ولا واحد المنظمه ان اورغانيزاسيون اي دو بروندر لي ديسيزيون يعني اتخاذ القرارات nécessaire à la réalisation de ces objectifs. لأن أي organisation كيف ما كانت كيكون عندها des objectifs. أي منظمة ولا أي تنظيم سواء شركة ولا جمعية ولا مقاولة ولا تعاونية ولا ملحانوت ولا الملحواج ولا أي واحد مي كيدير واحد لاكتيفيتي كيكون عنده واحد لوبجيكتيف. شنو هو لوبجيكتيف ديالو؟ حقق واحد الربح، لا رياليزاسيون دا دي بروف. دونك باش يقدر يوصل لي زوبجيكتيف ديالو لا ضروري خاصو بزاف ديال لي شوز. باغمي لي شوز اللي خاصو هو المانجمنت يعني الاداره ديال الاعمال. دونك شنو هو المانجمنت؟ المانجمنت هو داك الفن لا باش كتسير هاد لورغانيزاسيون، باش كتسير هاد الحانوت، باش كتسير هاد المغازا، باش كتسير هاد الشركه، باش كتسير هاد الجمعيه، باش كتسير هاد التعاونيه. دونك المانجمنت هو الفن ديال الاداره ولا التسيير ديال هاد لونتربريز اي دو بروندر دي ديسيزيون. يعني توجور ملي كنتكلموا على المانجمنت راه كنتكلموا على لي ديسيزيون. شنو هما القرارات اللي خاصهم يتاخذوا باش تقدر ان هاد الشركه ولا هاد المقاوله تحقق لي زوبجيكتيف ديالها. لي باغمي لي زوبجيكتيف كاين لا رياليزاسيون دو بروفيت. شوفوا ديفينيسيون اخر اللي كيقول لك بان لو مانجمنت est l'ensemble des techniques. L'ensemble des techniques visant à optimiser les âges des ressources. Les âges des ressources d'une organisation. Organisation bien l'entreprise, n'est-ce pas? L'organisation afin de réaliser les objectifs. C'est l'objectif. دونك هذا ديفينيسيون اخر ديال المانجمنت. كيقول لك المانجمنت هو لونسومبل لي تكنيك يعني هذوك التقنيات اللي كنخدموا بهم باش نوبتيميزيو لي زاج دو ريسورس. شنو هو لوبتيميزاسيون؟ لوبتيميزاسيون هي ليوتيليزاسيون دين مانيير افيكاس يعني كنستعملوا واحد الطريقه اللي هي افيكاس. دونك بور اوبتيميزي لي زاج دي ريسورس دين اورغانيزاسيون افان دو رياليزي سي اوبجيكتيف. حنا كنعرفوا ان واحد لورغانيزاسيون ولا واحد لونتربريز كيكون عندها دي ريسورس، كيكونوا دي ريسورس هيومان موارد بشريه، دي ريسورس فينانسيير موارد ماليه، دي ريسورس تكنيك موارد تقنيه، دي ريسورس فيزيك يعني بحال ديك لي ماشين الالات وداكشي، ودي ريسورس انتيليكتويال اللي هما لي زيد ديال الافكار. دونك لو مانجمنت هو واحد التكنيك اللي هاد لي ريسورس اللي كتكون بوغ اون انتربريز كنستعملوهم بواحد الطريقه افيكاس، l'utilisation ديالها بواحد الطريقه افيكاس pour atteindre les objectifs, pour réaliser ces objectifs. دونك هذا هو التعريف الثاني ديال لو مانجمنت. ودابا نشوفوا اخر حاجه بالنسبه لهاد البارتي ديال اللي هما لي فونكسيون دو مانجمنت.
les fonctions du management. Donc بالنسبة لي فونكسيون دو مانجمنت هنايا كاين 4 فونكسيون. توجور ما كنهضروا على مانجمنت كاين اول فونكسيون هي بلانيفي، التخطيط، يعني كنتكلم على بلانيفيكاسيون. بلانيفي donc c'est quoi planifier هي mettre en place les plans d'action, fixer des objectifs et aussi fixer des objectifs. Donc هذا هو المعنى ديال planifier ولا planification، تخطيط. يعني كنوضعوا دي بلان داكسيون شنو خصنا نديرو من مثلا العام الجاي ولا شي حاجه، يعني كنفيكسيو لي زوبجيكتيف. دوزيام فونكسيون دو مانجمنت هي اورغانيزي، تنظيم، اورغانيزي. دونك اورغانيزي يعني répartir et coordonner le travail. coordonner le travail يعني كنقسمو وكننسقو في العمل. يعني كنقسمو مثلا عندنا بزاف ديال العمال، كل واحد كنعطوه واحد الخدمه يديرها وكنديرو الكورديناسيون، التناسق بيناتهم ولا التنسيق بيناتهم. دونك troisième fonction اللي هو diriger. diriger يعني prendre des décisions pour réaliser les objectifs. يعني كنتاخدو دي قرارات باش نحصلو سميتو هو ديريجي. اي enfin contrôler يعني كنهضروا على vérification، vérifier si les objectifs sont atteints. contrôler هو واش هادوك لي زوبجيكتيف اللي درنا واش وصلنا لهم ولا ماشي وصلنا، كان فيريفيكاسيون ديالهم. اخر حاجه نزيدها اللي هما لي نيفو دو مانجمنت. لي نيفو دو مانجمنت، المانجمنت عندها 3 ديال نيفو. كاين مانجمنت استراتيجيك، كاينه مانجمنت تاكتيك ولا كتسمى او دو بيلوتاج، وكاين اخر حاجه مانجمنت اوبيراسيونيل. دونك هادو 3 نيفو. دونك هادي كتكون ا لون تيرم يعني كتكون في المدى البعيد، هادي كتكون موين تيرم، هادي كتكون في الكور تيرم يعني المدى القصير. دونك بالنسبه لهادي كتجي من ديريكسيون ديال لونتربريز، هادي كتجي من كيتسموا ميدل مانجر، يعني كتجي من ميدل مانجر يعني هادوك اللي كاينين في الوسط. هنا كتجي من الاكزيكوتيف مانجر هما اللي كيديروهم اكزيكوتيف مانجر. دونك فين كيجي هاد المانجمنت استراتيجي كون تيديروها ديريكسيون ديال لونتربريز يعني توب دو مانجمنت تتسمى. هادي كيديروها ميدل دو مانجر يعني هادوك الاشخاص اللي جايين الوسط. اما هنا كيديروها لي زيكزيكوتيف يعني التطبيق دوك اللي كينفذوا داكشي. داكوغ. المهم هادي كتخص لي استراتيجي ديال لونتربريز في حاجه ا لون تيرم، مثلا لونسمون ديال نوفو برودوي، بيفتحوا ايزين جديد، بيديروا شي انفيستيسمون كبيره. اما هادو شي حاجه اللي هي موين، مثلا شي حاجه كونسيرن لي موين يوتيليزي بار لونتربريز RH باغ اكزومبل. اما هادي كتكون بور لاكتيفيتي كوتيديان ديال لونتربريز. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. ان شاء الله غنزيد لكم دي فيديو اخرين باش تفهموا مزيان هاد الموديل ديال لو مانجمنت. دونك